لا تنسى اللايك للفيديو والاشتراك بقناة ايمن صباح وتفعيل زر الاشعار. اختفيتي 7 اشهر ما حد يعرف عنك وين انت، ورجعتي بفيديو قلتي بيه انا كنت مخطوفه. زانه، سجن، تعذيب، غلط، ضرب، شعري يعني اريد احكيها ليه دقوه صفر. تيسير اكو ناس قالوا انه تيسير بنت حرام. خلال هاي ال7 اشهر صراحة تعرضتي لاغتصاب؟ ابو قاعة والله ما اقدر، ما تفيدني بعد. ليش؟ لا شيخ فلان، حج فلان، ما ادري شنو. فنانة ملاهي. ما تحبي تكوني فنانة ملاهي؟ والله لو ما الفلوس ما اوصل هاي الاماكن، صدقني انا وبنتي. زين اكو فنانات قالوا انا بدي اسوي الاعداد انه تيسير مدمنه كبسل. اكو فد شيء اليوم اول مرة الناس راح يعرفوا عن طفولتك، انه انت كنتي طفله متسوله. صحيح انا كنت طفله متسوله. من خشوم شافك ممكن لك هاي المعلومات ساري الوسط الفني؟ اي.